المدنية المفروض انه تكون لحماية الاعلاميين وحماية المتظاهرين، قاموا بالاعتداء بشكل مباشر علينا كمجموعة من الاعلاميين المتواجدين بالمكان. مثل ما شايفين قاموا بكسر المعدات الاعلامية مثل ما شايفين الان، والان عم يفضوا التجمعات بقوة. هاي تصرفات الشرطة المدنية، هاجموا الاعلاميين وحاولوا واعتدوا على العالم بشكل رسمي.